اهلا بكم في البشير شو. اهلا بكم في البشير شو. سوق الليله جمعه. اهلا بكم في اهلا بكم البشير شو. اهلا بكم في البشير شو. مرحبا بكم في البشير شو. سوق الليله جمعه. اهلا بكم البشير شو. تعرفين بشير شو. اهلا بكم البشير شو. اهلا بكم في البشير شو. اهلا بكم البشير شو. اهلا بكم في البشير شو. اهلا بكم البشير شو. أهلا بكم في البشير شو. اهلا بكم في البشير شو. اهلا بكم البشير شو. اهلا بكم البشير شو. اهلا بكم في البشير شو. الله. من الواجب المقدس أهلا بكم في البشير. اهلا بكم في البشير شو. اهلا بكم في البشير شو. اهلا بكم في البشير شو. اهلا بكم البشير شو. اهلا بكم في مرحبا بكم في جمهورية البشير. سوق الليلة الجمعة. اهلا بكم في البشير. اهلا بكم في البشير. سوق الليلة الجمعة. سوق الليلة الجمعة. سوق الليلة الجمعة. اهلا بكم في البشير شو. اهلا بكم في البشير البشير شو. اهلا بكم في اهلا بكم في البشير شو. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. احذر من اني. انت الكابتن. مشاهدينا مفاجأة، انا احمد البشير. بابا لا تصير سخيف علي بشرفك، خلينا نشتغل. اهلا بكم. تقدرون تتابعون برنامج كل جمعة الساعة 9 على قناة دي بالعربية، وتقدرون تشوفونا على مواقعنا، على يعني قصدي مو مواقعنا، حساباتنا على يوتيوب، متى، انستغرام، فايبر، تويتر، وباقي الاشياء كلها، وتيك توك وهالاشياء. بهذه الحلقة اريدك تركز وياي كلش زين، لان هاي الحلقة متعلقة بمستقبلك ومستقبل اختك وامك واخوك وابوك وعمك واطفالك اللي جوي واللي بعدهم بالطريق وكل الاصدقاء الطيبين. بس قبلها عندي إلك فرد لطيفة. الجمعة الفاتت كانت عندنا عطلة رأس السنة، وبتعبير الفيلسوف والعلامة والفنان مورغان فريمان، العطلة حقنا الإنساني. قابل ما نريد نتونس، شبابنا ما تعبوا. دير لي الكاميرا على الشباب، أسألكم بضميركم وانتو أبو غيرة شريف، تونستوا لولا؟ تونستوا لولا؟ بارك الله بيكم. الله. سنة سعيدة عليكم وعلينا وعلى المشاهدين. حقنا الإنساني نفرح ونتفائل بهذه السنة. حقنا الإنساني نسمع لنا فرد لطيفة، نحضر لنا فرد احتفالية حلوة، نسهر سهرة نروح بيها عن نفسنا. الله. ما نريد منغصات، ما نريد أخبار مو حلوة، ما نريد تشاؤم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. هلا اخويا، اهلا وسهلا معالي وزير الماليه، اهلا وسهلا بحضرتك. كل عام وانت بخير ان شاء الله. لاحظ قلت عام جديد 2022، وكل عام وانت بخير وعام جديد، وان شاء الله
بس خيرك شو، سلام عليكم وجريت حسره، ملتقي بالعزيز. ابوس راسك معالي الوزير، الله يكثر من امثالك، لا تجلطنا بخبر يائس، ترى سنه سعيده وجديده ان شاء الله، والنفط صاعد ونريد نتفائل، وانا انسان خلصت فلوسي قد ما اشتري راحت بالي. الكلام عن مستقبل هذا البلد مرتبط عضويا مع قطاع النفط، بمعنى من هنا إلى 5 إلى 10 سنين قادمة راح يصير انهيار في عائدات النفط، وإذا يصير انهيار بالإيرادات نتيجتها لو نسرح أعداد كبيرة من الناس اللي ما عندهم إمكانية ندفع لهم، هذا شيء ما ممكن أن يحدث سياسيا، أو تتراكم المتأخرات، مستوى التهديد كبير جدا جدا، لأن بعد 2023 ما نقدر احنا نستمر بتمويل القطاع الكهرباء حسب الطلب، وثالثا ما نقدر نستورد الغاز بعد. الطلب على الغاز هذه السنة المستورد تقريبا 8.5 تريليون دينار. والله العظيم اذا اكو باز كيلر وقاتل للمتعه بالعراق فهو علي علاوي، شغلته يجهض لك الفرحه، نشوفه كل 6 شهور يطلع بتصريح واحد يقفل المود كله ويختفي يروح. صعد سعر النفط واجاك وزير النفط، طقينا يا ولد طقينا يا ولد، قلت لي مكيف مو كيف سعر النفط صعد وراح نلم فلوس. اوكي اريد اصرح شباب، اريد اصرح، بعد كم سنه العالم متجه للطاقه النظيفه وما نقدر نبيع نفط وراح نسرح موظفين، واذا الدوله سرحت الموظفين وراحوا يشتغلون تاكسي فاحب اقول لكم ب 2030 ممنوع انتاج سيارات تشتغل على البنزين بالدول الصناعيه. بس تريدون الخبر اللي يفرح هنا الدلل يا ولد العراق مو دوله صناعيه اصلا، لا تشيلون هم يلا. بعد منو عنده خبر مكيف بيه؟ منو ضايجين من الكهرباء تنقطع مو اوكي شباب اريد اصرح، اريد من رخصتكم اريد اصرح، ب 2023 ما نقدر نوفر كهرباء حسب الطلب اساسا. ها ضجتوا من الاخبار اللي تغث؟ تريدون خبر خبر يفرح تؤمر امر. من نوصل مرحله ما نقدر ندفع فلوس الكهرباء استعملوا النفط اللي ما راح نقدر نبيعه واشعلوا لالات. والمشكله علي علاوي تصريحاته كلها صحيحه، ما نقدر نقول له عليه لا، رجال متخصص ودارسها، حتى وجهه تعبان هالقد ما تعبان على روحه. وهنا تعال اقول لك ليش لازم تلتفت لي وتركز وياي وتنتبه على اللي اقوله، وليش كلام وزير الماليه صحيح. اهلا بكم في كاميرا المعرفه. البشريه عبر التاريخ كل فتره زمنيه استعملت مصدر طاقه معين لحد ما تلقى بديل وتعبر لغيره اللي يكون شويه امن وصديق للبيئه اكثر وفعال اكثر وكفاءته اعلى. مثلا بنهايه القرن ال18 اجى الفحم وصار بديل للحطب كمصدر للتدفئه، بعدين مصدر للطاقه صار، وورا ما تم اختراع الاله البخاريه وصار الفحم من اهم عوامل تطور الثروه الصناعيه واهم مصادر الطاقه بعد ما كان الحطب هو المهم. بس العالم ما بقى على الفحم، اتطور واكتشف مصدر طاقة بديلة أكثر كفاءة من الفحم اللي هو النفط. وهنا قد كان الفحم مهم وتصير عليه حروب وكاتل ومقتول على المناجم وناس تطب جوا وتنحصر وأفلام ومدري ايش سووا، بس من طلع النفط رجع الفحم لي ورا وصار النفط هو البديل العالمي المهم كمصدر للطاقة ومصدر للفليسات. وهم ما وقف العالم يم النفط، بلش يتطور وحاليا العالم باتجاه تقليل استعمال النفط والاعتماد على مصادر طاقة بديلة منها الرياح والطاقة الشمسية والمي والطاقة النووية والطاقة الحرارية الأرضية والقوى المصقولية. يعني النفط ايش قد هو مهم واقتصاد الدول الريعية مثل العراق واقف عليه تماما، بعد كم سنة ما راح يكون بهاي الأهمية، حال الحطب والفحم يعمرون بهن راس نرجيلة. هواي اكو اشياء بالعالم كانت مهمة وتعتبر عامل اقتصادي من العوامل الأساسية وعليها حروب وملايين ماتوا من وراهن، وبعدين توفرت البدائل مالتها وقلت اهميتها وبعد ما حد يشتريها بفلس او قيس. الاحتلال البريطاني للهند كان واحد من اسباب الملح مثلا، الملح اللي هسه هو ارخص شيء بالاسواق. غاندي نص الثوره مالته بالملح ومصانع الملح ومن وراء الملح وبالملح رتب الامور. حروب وغيرها كانت تشتعل من وراء البهارات والفلفل الاسود والهيل بين العالم لانه كانت مصادر اقتصاديه، وهسه هاي كلها متوفره ورخيصه والعالم وفر بدائل لانتاجها وخلص. ومثل ما الملح والفلفل والبهارات راحت اهميتها كمصدر تعتمد عليه الدوله لتمشيه امور اقتصاديه، ومثل ما الفحم استبدل الحطب والنفط استبدل الفحم، حاليا جت مصادر طاقه اخرى راح تاخذ مكان النفط ويصير حاله حال الفحم. واحنا كبلد مصدرنا الوحيد اللي نجيب بيه الفلوس هو النفط، واذا قل الطلب عليه فلا عندنا فلوس ندفع رواتب ولا عندنا فلوس نمشي مشاريع ولا عندنا فلوس نشتري غاز حتى نشغل نص محطات الكهرباء مالتنا. فعليه اقترح على العراق الاكتفاء الذاتي والاعتماد على الطاقه المصقوليه والاحتياطي السعلوسي لتمشيه امور البلد. وكلنا نعرف المراه مثل المصقوله، اذا مغلفه يعني مغلفه واذا مكشفه يعني مكشفه، وكان الله يحب البعلوان. نرجع بس هنا انا اريد اختلف ويا الوزير بصراحه، يعني هو صح الرجال دارس بهارفر بس انا دارس بييل
مو مشكله المده الزمنيه والتخصص، المهم احنا ابناء جامعات عالميه بيناتنا، لا حد يتدخل رجاء، لا حد يتدخل. هارفارد ويال بيناتنا مشاكل من زمان، لذلك اني كيلاوي لازم اختلف ويا الهارفارد راوي، واني كابن جامعه عالميه عندي راي اخر. حتى لو النفط قلت اهميته وبعد ما عندنا فلوس نشتري غاز للكهرباء، فالعراق بالغاز عنده مخافه الله شيخ ما جامع، ويجي بمرتبه 11 او 12 عالميا، عندنا خير من الله غاز ما نخاف. ثروه اقتصاديه، عندنا غاز وعندنا غازات همات. حيدر دبل وفالح ابو العنبه والعطشان دول الثلاثه وحدهم يفتحوا لك معمل تصادم مال غازات. وهنا التفت لي شويه ابني، لا عبالك الغازات ببلاش، الغازات مثل الغاز مادة تقدر تستثمرها وتجيب بيها فلوس. الله. وحتى نتأكد من هذا الشيء، هاي قدامك ستيفاني ماتو، بنية شغلها بالحياة تبيع ولحد الآن بايعة ب $100,000 حول العالم، $100,000. وإذا ما تعرف ستيفاني ماتو أعرفك عليها، أنا حاضر، أنا تؤمر أمر. I want to thank you so much to the 97 people who've already purchased their jar of farts. 90-Day Fiancé star Stephanie Matto says she made thousands of dollars by selling, drumroll please, jars of her farts. I made $45,000 in 1 week selling my jars of farts. The reality star is going viral after explaining the unusual way she makes money on social media. كرياتيفيتي بالشغل. إذا طب ايش؟ شبيك؟ شو مقهور شبيك علي؟ قبل ادخل بالست ايه؟ ذبت لي $2 مليون بيك ازاي؟ لا علي، لا واني اقول ليش الاستوديو سريع الاشتعال. لا علي يا اخي الزم نفسك. والله بقهر اكثر. اكو شيء ايش جواب مستر. اقدم لكم ستيفاني، يعني بس ما اعتقد 2 مليون بصراحه، انتم بالغت بالرقم. اقدم لكم ستيفاني، بنيه تطلق ريح بشيشه وتبيعها. بواحد من الاسابيع بايعه ريح $50,000، 5 شدات، يعني بالعراق 75 مليون دينار عراقي. فلوس عندها 75 مليون. واني دا احكي صدق، ما دا ابالغ ترى، جديات يعني، هذا صدق، هذا الحساب موجود وهاي البنيه موجوده وهذا شغلها موجود وهلقى الطلب عليها. اكو ناس تبيع اطلاق الريح مالتها واكو ناس تشتريه. وهاي دعوه لجميع العاطلين عن العمل، فكر بمشروع يا اخي، اطلع بفكره، اي مشروع ممكن ينجح ويضرب عندك. فكر شويه. بنيه ما شاء الله تعبانه على قولونها، عندها لوجو وشيشه خاصه للريح وتسوي عروض همات. بس مناسبه ترى كلش كرييتيف والله، الشيشه والهذه يعني جديات. الشيشه مالتها حلوه ويعني عندها شغلات مدخل على موقعها حلو مرتب وبلوجوات واشياء، ويعني ستيفاني ضرط فلوس، حرفيا ضرط فلوس. مشروعها راس ماله معون فاصوليا وفجل، لان اذا اكلت اذا اكلت الفجل ويا الاسبيناغ راح تطلق ريح بعصف ذهني. وهذا معناه يا عزيزي المشاهد، اذا سموك بالمنطقه ابو فانت ضامن مستقبلك اقتصاديا للضوج. وهاي دعوه لجميع الزبابيق، دا تسمعون؟ باسبوع باعتها $50,000، وانتم صار لكم سنين اشكال والوان سويتوا بالفضائيات $50 النفر. اما احنا كبلد فعندنا ثروه ضباطيه من وراء الفلافل والفاصوليا، الها اول مالها تالي. احنا ناس واصلين مرحله من الفيخان بالغاز، ابو الغاز يجر موال من يبيع غاز. هم رجاع قلبي حين ما كفيت جرح البي. وتحن القلوب. قد لا تكون اسطوانة الغاز هي المقصودة، يمكن أن تكون الكرادة أو بغداد. لذا يغني منتظر عباس ابن 22 عاما بصوت شجي، يغني برفقة اسطواناته الغازية على ستتته الفريدة بمهارته. عباس آخر بائعي الغاز في بغداد، متمسكا بتقليد الغناء، ينتقي من زمن الياس خضر الجميل لحنا حزينا ربما يريد مداواة جرح بغداد التي تريد لحنا ومواهب وشباب. هم رجاع قلبي حين ما كفى جرح البي. ولو لم تنتهي اسطوانة غاز في أحد بيوت الكرادة، إلا أن أهلها يتعطشون لصوت عباس.
حبيبي منتظر عباس، اتمنى لك الموفقيه بحياتك، وان شاء الله تاخذ الاول ببرنامج ذا غويز اللي مسويه، واخر على صفحه لا تجيك دبه غويز. بس دقيقه، هاي الشاي اللي بيدك علي سويت لك من المصنع فريش. ايش قاعد تشرب قصدي؟ اشتري ملف. هواي يعني والله راح تندم عليك. اشتري ملف. بس دقيقه خلي بس اشوف المراسل ونرجع لك. بس المراسل اللي مسوي التقرير، المراسل يقول هذه الكراده يتعطشون لسماع صوت منتظر، ما عندهم يوتيوب. لا تخيل اهل الكراده محضرين الشرب والمزه. تعال علي تعال، انت من الكراده حاليا، جيب ايدك طب منتظر. هم رجع قلبي يحين ما كفى. راح لحقنا راح. بعدين بالتقرير يقول لك على ستوتته الفريده، تشيرز حبيبي. يقول لك على ستوتته الفريده، 3/4 الشعب العراقي عندهم ستوتات، ماكو اي فريده بالموضوع. ملاحظه هذا مي، والله العظيم مي، والله العظيم مي، وهذا كذاب والله. ماكو اي فريده بالموضوع. ثالثا وجود شاب عراقي يجر موال، فهذا الوضع الطبيعي استاذ. الشاب العراقي يمتاز بالغيره والبطاله وجر الموال. الشعب العراقي كله مفارق ولف، شعب كله مالوم وملشوم، بس دقله على الميز تن ترن تن ترن تن ترن. سامحيني يا هذا الحكي بعده ما مرتبط، ده يطلب من حبيبته المستقبليه تسامحه وهو بعده ما غلطان وياها. المهم، وحتى لا نخرج من صلب الموضوع، احنا ناس غازنا خير من الله، ما نخاف من اي مستقبل اقتصادي يهددنا بشراء الغويز. حول لي الكاميرا على العراق صح له ولا؟ بيانات رسمية من وزارة النفط بأن العراق يحرق نصف إنتاجه من الغاز المصاحب في الهواء. خسارة العراق 2.5 مليار دولار سنويا نتيجة عمليات حرق الغاز. خسائر العراق السنوية من جراء حرق الغاز المصاحب تقدر ب3 مليارات دولار أمريكي، كما وتقدر وكالة الطاقة الدولية أن كمية الغاز التي يحرقها العراق كافية لتأمين أكثر من 3 ملايين منزل بالطاقة. إذ تحرق في سماء حقوله النفطية يومياً ملايين الأقدام المكعبة يقدر قيمتها المادية بنحو 5 مليارات دولار سنويا. كشف البنك الدولي أن العراق ثاني أسوأ دولة في العالم من حيث حرق الغاز، فيما قام بإهدار 17.37 مليار متر مكعب العام الماضي، بخسارة تقدر ب7 مليارات دولار و300 ألف مليون دولار. فإن المبلغ المهدور هو 45 مليار دولار، وهو ما يكفي لإنشاء صناعة غاز جديد بالكامل، الذي يوضح أن هذه الكمية تهدر حرقا سنويا لعدم وجود البنية التحتية وسوء الإدارة والتخطيط وعجز الحكومات المتعاقبة. يعني العراق ينتج، وحسب بيانات وزارة النفط التي تنشرها على صفحتها الرسمية، العراق ينتج 3000 مطمق، المطمق هو 1,000,000 قدم مكعب قياس. بخ غاز العراق ده نحرقه بالهواء بدون فائدة؟ ها؟ شنو؟ منو؟ ايش قال؟ حسام منو؟ كذي باني ما مصدوم. اخوان احنا متفقين نطلق الغازات مالتنا بالهواء، مو الغاز، لان هذا بيه خساره مليارات الدولارات سنويا، مو غاز المي ينفه. ايش هالتمقمق هذا؟ والمقمق لمن لم ينتبه جيدا هو اختصار جمله 1,000,000 قدم مكعب قياسي، واذا بقى العراق يحرق الغاز مالته بالهواء فب 2030 راح ناكل 1,000,000 قدم مكعب وهم قياسي. اما اللي ما يعرف شنو هذا الغاز اللي جاي نحرقه، فالغاز الطبيعي نوعين، الغاز المصاحب والغاز الغير المصاحب، يعني مو ديمشون مو اصدق، لا مو غير المصاحب هو الموجود بحقول مال غاز وبس، هذا حقول بها بس غاز. اما الغاز المصاحب فهذا ينزل لك مجانا مثل المقبلات ويا النفط، تطلع نفط يطلع ويا غاز. الدول
تاخذ هذا الغاز وتعالجه وتستعمله بتشغيل محطات كهربائيه، توربينات، او يكون ماده خام لمصانع البتروكيماويات، او تبيعه لغير دول وتخليه مصدر اقتصادي من عائدات الدوله. اما العراق من يستخرج نفط شو يسوي للغاز المصاحب وياه؟ حرقه بالهواء هيك بقى. هذا يعني بالضبط هو العراقي هذا الغاز المصاحب العراق يسوي له. جاهز علي؟ جاهز. يلا يسوي له هيك. خلاص هذا غاز كان حلو انه نحطه بهيك دبه مثلا، بس لا هو يحرقه. لا حرام هذا. وبحسب وزاره النفط احنا حارقين 700 مليار قدم مكعب من الغاز مالتنا. وهنا لازم نقول للحكومة العراقية وكل الحكومات المتعاقبة من 2003 1 2 3 نجى الله حظكم وحظ اللي يخطط لكم وحظ اللي ينفذ الخطط وحظ المالكي والشهرستاني. بعدين تعرفون ليش غير حلقة. ما تشوف منتظر يجر موال طلع راح يفارق قناني مو بس ولف، بس ايش راح يفارق منتظر من وراء الغاز المحروق بعد؟ احذر. ارتفاع نسبة تلوث الهواء بسبب الانبعاثات الغازية من عمليات استخراج النفط الخام وتكريره. هذه الكميات الكبيرة تلوث البيئة، تسبب الأمراض الكثيرة. احنا نحرق يوميا 1500 مليون قدم مكعب من الغاز، ما يعادل عوادم 7 ملايين سيارة دا تمشي بالبصرة. كم احنا دا نأذي المجتمع، كم دا نأذي الطبيعة نتيجة عدم استغلالنا لهذا الغاز المصاحب. وهذه الآثار يظهر تأثيرها في الماء وفي الهواء وفي التربة. فبالنسبة للهواء يؤدي إلى زيادة كبيرة في العناصر المكونة للهواء، وهذه العناصر هي عناصر سامة مثل ثاني أكسيد الكربون وأكسيد الكبريت والهيدروكربونات، وهذه كلها عناصر سامة تؤدي إلى الكثير من الأمراض التي تصيب الإنسان. راح يفارق صحته. يعني الغاز بالعراق لازم ينكتب عليه التحذير اللي ينكتب على الجقاير، لأن شيء تخسر بيه فلوس ويأذيك. يعني الحكومة حتى تبيع نفط وتنطي فلوس للناس تقوم تحرق الغاز اللي يطلع ويا النفط وتقتل الناس. وهنا منتظر راح يفارق القناني ويفارق صحته ويريد فلوس حتى يتعالج. هنا صحته تعبانه، هنا الحكومة هنا ما عندها فلوس لأنه ما تقدر تبيع النفط. راح يتعب منتظر، وإذا تعب منتظر فأهل الكرادة راح يقتلهم العطش. هو صح الغاز اللي نستعمله بالمحطات الكهربائية يختلف عن الغاز اللي منتظر، بس إذا صار انهيار اقتصادي واستغناء عن النفط فما راح يبقى عندك راتب حتى تشتري شيء تطبخ على الغاز مال منتظر هم راح يفارق قناني. وهنا لازم نسأل، نص محطات الكهرباء مالتنا تشتغل على الغاز، إذا غازنا جاي نحرقه منين نغذي المحطات مالتنا بالغاز؟ سؤال مهم صح؟ مثير للاهتمام. منتظر منين جاي تجي كهرباء ويسمع اغاني ياس خضر؟ هذا الغاز هنا اللي يورد هذا واحنا مو قاعد نحرق، منين دا يجي؟ تستورد حكومات بغداد المتعاقبة منذ عام 2003 الغاز الإيراني، وذريعتها سد نقص وقود إنتاج الطاقة الكهربائية. ما تستورد من إيران من الغاز هو 1400 مقمع. واضح؟ الغاز اللي يحرق في العراق هو أكثر من الغاز الذي نستورده من إيران مرة ونص. التقارير الخاصة بقطاع الطاقة في العراق تشير إلى أن إيران تبيع الغاز بأسعار باهظة للعراق، فبينما تدفع شركة بريتش بتروليوم العراق 11.23 دولار لإيران عن كل قدم مكعب من الغاز الطبيعي، تشتري ألمانيا القدم المكعب الواحد من الغاز الطبيعي الروسي ب 5.42 دولار، وتشتري الكويت القدم المكعب الواحد من الغاز الطبيعي الأمريكي ب 6.49 دولار. يعني نشتري الغاز من إيران بضعف سعره العالمي. زين، وهاي الأرقام معروفة. احنا إذا هذا الرقم تقول داعش هذا يعتبر جريمة، طبعا يعتبر رقم جريمة لأنه احنا بلد بصف إيران. إلى جانب الأضرار المالية الناجمة عنه، يجعل العراق يحتاج إلى إيران باستمرار، وإيران من جانبها تجد العراق مصدرا للتزود بالدولار. لا ترى هواية يا ولد، هواية غالي. إيران تبيع لنا القدم المكعب أكثر من ضعف سعره. هسه قابلين نحرق غازنا حتى نشتري بمكانه من إيران. ناس على باب الله هم ماتوا عليهم عقوبات ونريد ننفعهم، بس هواية أكثر من ضعف السعر، وهم ناس يحبونه. وإيران والعراق لا يمكن الفراق، وبيناتنا زاد وملح وساهون وفصائل وكتائب وعصائب. شيني ما نقدر نمون عليهم احنا، شيني ما نقدر نعاملهم، ما عندنا غيرة. أنا أعتقد إذا عملناهم شوية راح نقدر ننزل السعر.
والعملة مو عيب. فأنا بصفتي زميل جامعات عالمية وخبير دولي ونفطي وكهربائي وكيميائي سابقا مثل ما تلاحظون هنا، كنت أصفي أفكاري وكذلك كنت أقص واشرات وغاز جيتات. أحب أستل من دراستي في حل النزاعات طريقة نعامل بها إيران شوية حتى تنزل لنا من السعر. أقترح ندز لهم وفد تفاوضي مال خالات وعمات بشرط تكون عندهم خبرة لا تقل عن 15 سنة بشراء الهدوم بالأقساط. واحنا عندنا اشتاقات بالعراق، شايف عمتك من تجي وياك للسوق بديش هذا التراك سوت 25 2 ب7000 تبيع، بديش شروة السمك 30,000 ب4000 تبيعهن، حتى السمكة تستغرب اسقفوني. فاحنا نريد خالات وعمات عندهن خبرة بالعملة. وبعد شرط لاخ سيدي يكون اعمارهم فوق ال 25. وليش ما يكون؟ ليش؟ لان اللي جو 25 يعاملون وما يشترون سيدي. صح. عيب شوية التفتني ابني هنا، هذه إشاعات مو صحيحة. أنا أدري محلات الملابس وخاصة عقيل فانتازيا كيفوا على كلامك وقالوا إيه بس ما يجوز التعميم ابني. الله بس يجوز الغاز الإيراني نوعية خاصة وهيك غالية، يعني غاز الفقيه غاز بيه بركة، يجوز غاز مميز ونظيف ويختلف عن غاز الدنيا كلها. ما تدري يا أخي. مع الأسف إيران صارت تودي لنا غاز غير معالج. ماذا يترتب على كون الغاز غير مصفى؟ أريد أن أنتقل. أنا أقول لك نعم. كل التوربينات بعد فترة 3 أشهر 4 أشهر يجب أن تبدلها الأجزاء الداخلية. ما نبدلها، هاي قدام أستاذ سعدون وقدام العراقية ما راح نبدلها. شنو رأيك؟ لو كان الغاز غير مصفى لما عملت محطاتنا. هنالك سكرابرات أجهزة تصفية منصوبة على محطاتنا. بابا سكرابرات شنو؟ أنا أقول لك معالجات. المعالجة هو معالجة كيميائية. نعم. يعني مر الغاز في معدات هذه شغلتها تمتص الماء وتمتص H2S ثاني كبريتيد الهيدروجين وايضا ممكن. نعم. خلي يكمل والله ارجع لك. عم شنو علاقه البروبان انا اقول لك شوائب. بابا انت ما عليك، عوف الرجال متخصص يسولف بينا، عوف بده يحكي، انت خليك بالتيار كهربائي. انت رجال متحدث باسم وزارة الكهرباء، مو اختصاصك هندسة نفط يا ابويا. من هذا؟ وزارة الكهرباء متعلمين على قطع الكهرباء، بحيث احمد موسى يجي الاستوديو ما لقى شيء قطعة سالفة الرجال. طبعا هنا الخبير النفطي دا يقول H2S ثاني كبريتيت الهيدروجين، احمد موسى يريد يقول له عادي كل العشاير على راسي. يا بدي احكي بالعشاير، دا اقول لك كبريتيد وشنو يعني؟ احنا ما عندنا بنات تروح عن كلية. وهنا الغاز الإيراني طلع فعلا غاز مختلف عن غاز الدنيا كلها، غاز بمي ويجمد وملوث. وين تلقى هيج غاز بالدنيا كلها؟ فدوى العينة مي وغاز وتحط له شكر يصير سفن. والله تشرب وتشغل كهرباء وتغني هم رجع قلبي حين ما كفى غاز البي. هسه عرفت ليش منتظر يجي الموال؟ لأن بلد أبو رافدين الذهب مقهور. أبو رافدين حزين ووحيد، عنده غاز ويشوف الدولة تحرقه وتسحب الغاز غيره. إيه الله يساعد قلبك أبو رافدين، أحس بيك. لأن من نظرة عيونه يبين المعيوف، من يحرق بغازه ويبطي بالدخان. الله. إيه اسمع شيلوا الليل خلي الناس ترتاح، ترى قلوب التحب صارت مجازر. يا جماعة شيلوا قرار حرق الغاز خلي العراق يرتاح، ترى المليارات صارت مجازر. احنا منذ تقريبا 2013 يعني 2012 العراق قرر ان يقف يعني يوقف حرق الغاز، ولكن بعد مرور 10 سنوات الى هذه اللحظه ما زال تقريبا 60% 55% من هذا الغاز يحرق. هذه مليارات الدولارات تحرق رغم احتياج العراق الهائل لهذا المنتج. حلو ممتاز، يعني الحكومة من 2013 قررت تشيل الليل حتى الناس ترتاح وتلغي قرار
حرق الغاز المصاحب. لا ليش بعدنا نحرق مقاميق لي هسه؟ أقرت وزارة النفط استراتيجية لاستثمار الغاز في الحقول الجنوبية لمحافظات البصرة وميسان وذي قار، وحددت عام 2021 كحد أقصى وموعد نهائي لإيقاف عمليات حرق الغاز في العراق. جيد جدا، ممتاز. مق ضحك. شوف عندنا قرار ثاني ب 2017 يأكد على قرار 2013. يعني العراق كان قاعد ب 2017 وطلع على قرار الغاء حرق الغاز بالذكريات ورجع شاركه، واكتشف انه هو قرار مهم وانعلس. قال لك هاي شنو هاي موت القرار، شو قوم اقعد، ورجع جدده. وهنا كلش تمام. ايش صار وراها؟ ليش بعدنا قاعد نحرق الغاز لليوم احنا ب 2022؟ نعم من دون شك هنالك يعني ظاهرة مؤسفة متوارثة منذ سنوات، أن هنالك حرق نسبة عالية من الغاز المصاحب، وفي ذات الوقت نستورد غاز، فهي ظاهرة غير صحية على الإطلاق. وتم توقيع هذا العام عقدين بإشرافي شخصيا. نعم. الأول عقد استثمار غازات ميسان وبالذات حقل الحلفاية، الثاني عقد أيضا في منطقة رطاوي، والعام الماضي أيضا وقع عقد في الناصرية، ونحن الآن نتفاوض ونضع اللمسات الأخيرة مع ائتلاف هونيويل UOP بكتل أنكا، مع إضافة خط إضافي في الرطاوي من شركة غاز البصرة، ومن ثم في فترة 3 إلى 4 سنوات سوف تختفي هذه المشاعل. هاي تصير مال بيرثدي يعني بدي يسوون لنا اياها ويسوون لنا سبرايز للعراق. سبرايز طفي يلا هو شموع تشغيليه. مق ضحك. ب 2019 هم كان العراق قاعد، وهم طلعت له قرارات 2013 2017 بايقاف حرق الغاز المصاحب لاستخراج النفط، وهنا ما شاركوا القرار، لا بلشوا يسوون عقود، لانه ثامر هذا اللي احد اعضاء هاي الحكومه السابقه مال عادل عبد المهدي اللي بهاي الفتره انقتلوا 800 شاب، هو هذا واحد من اعضاء الحكومه مالتها. حيث انا كل ما اشوف واحد من عندهم قلبي يشرشح، لان ثامر يقول لك حرق الغاز ظاهره مؤسفه، على اساس هو ظاهره انتشار النفايات بالطرق العامه، ظاهره الرقص من التنته، على اساس فعل اجتماعي هو مو قرار حكومي. المهم الحمد لله اعتبروها ظاهره مؤسفه متوارثه. تعرفون العراقيين جابوها ابا عن جد يحرقون غاز وكل العشائر على راسه، وسووا 6000 عقد ويا الشركات حتى يوقفون الحرق، بس عقد زواج ما سووا للغاز ما سووا. والمشكله هم بعدنا نحرق. يعني العقد الوحيد اللي حصلناه من هاي العقود هي العقد النفسيه. ليش بدنا نحرق الغاز واحنا متخذين كل هاي الاجراءات؟ كل محطاتنا في الكهرباء في العراق محطات غازيه. هم ارجع اسال السؤال، 17 سنه ما صار تخطيط، شلون تبنون محطات غازيه وانت ما عندك غاز؟ ليش؟ وعندنا مليارات هدر سنويا بالغاز المحترق، ما نجحنا نحوله لغاز نستفاد من عنده. ليش؟ ليش؟ والله استاذ مصطفى يعني بس لا انت فهمتنا غلط. احنا كمواطنين بدنا نسال، مو ترجع لنا السؤال نفسه، مو باصات ننطيك ترجع لنا باص. غاز ده يحترق مدى نلعب طوبه. والله يا جماعه والله العظيم العراق يراد لرئيس وزراء حتى يجاوبنا على هاي الاسئله الجميله. وما نبقى حايرين انا وياك استاذ مصطفى. استاذ مصطفى تعال انا عندي اقتراح لك، سوي حساب بالتيك توك سميه يوميات مصطفى اسوة بيوميات قدوه، ونزل فيه فيديو. شنو؟ عندنا غاز يحترق، هذا ايش حرقه؟ اخويا اذا انت ما تدري ليش بدنا نحرق غازنا ونستورد بمكانه غاز بمليارات دولارات، فتعال اقعد يمنا اخويا خلينا نسولف شويه ونعرف انا وياك. العراق ب 2012 بقرار منع حرق الغاز المصاحب واستثماره، وعاد القرار العفو ب 2013، بعدين عاد القرار ب 2017، وب 2019 عاد القرار وسوى عقود، وكل هاي القرارات والعقود بعدنا قاعد نحرق الغاز مالتنا. واستاذ مصطفى الكاظم يقول ليش نحرق هاي؟ ليش ما جاءت تطبق هاي القرارات؟ انا اعتقد انه هذا الموضوع سياسي اكثر مما هو مقصود. طبعا الاستمرار بالحرق مقصود طبعا، حتى ما تكون صناعه وطنيه وحتى نبقى معتمدين. اعتقد بان هناك اراده سياسيه سببت بتاخير مشاريع الغاز وكذلك مشاريع المصافي. كيف كان اكو تدخل سياسي او ضغط على وزارتكم بموضوع التعاقدات مع ايران، اذا بملف الغاز او بملفات كثير. محطه للكهرباء في ديالى قبل ايام حسب قراءتنا واستطلاعنا، واحنا نتابع الاخبار.
الأخبار بشكل كبير أنشئت كاملة على محطة غازية كان المفروض تمول بالغاز من منطقة المنصورية. بعد أن اطلعوا عليها بعض المتنفذين قالوا لا يمكن تمويلها من المنصورية ويجب أن تمد الأنابيب إلى الجارة إيران اللي تكلف ملايين الدولارات. محطات غازية لإنتاج الطاقة الكهربائية تشيد دون الاهتمام بكيفية تجهيزها بالوقود محليا، لأن الغاية من إنشاء هذه المحطات هو كيفية إيجاد سوق قريبة جدا للغاز الإيراني وباب للالتفاف على العقوبات الدولية لإيران وتوفير العملة الصعبة لها على حساب العراق وشعبه. على هاي الوضعية احنا بلد فوق حرق غازه شيلة ماش، هم نحرق غازنا وهم نصرف مليارات الدولارات سنويا حتى نشتري غاز بمكانه، وهم ملف الغاز واحد من ملفات الضغط السياسي على الحكومة العراقية. وإذا تسألني شلون، فالجواب أنت كدولة من تحتاج لدولة ثانية بخدمات الحياة الأساسية، الكهرباء، المي، غيرها، أكل، مدري إيش. الموضوع يخضع للعرض والطلب، منو عنده كهرباء تجي دول وشركات تقدم عروض، نختار اللي يفيدنا ونمشي الأمور. بس من يتحول الموضوع إلى أنه أكو جهة واحدة محتكرة هذا الموضوع إلها، فهنا يتحول الموضوع إلى ورقة من أوراق الضغط حتى على القرارات السياسية الداخلية. من تريد هاي الجهة تمر على قرار سياسي راح تساومك على هالملفات اللي أنت ما تقدر تروح لغيرها بيهن لأنه ما عندك قرار سياسي مستقل. فيظل يوميا طفت جوزة، طفت الجوزة، تطلعون ثورة عليكم، والله أشغل لك الجوزة أنا أخذ 1 2 3 4. بس أنا هنا عندي خطة عبقرية حتى أحل هذا الموضوع. ما دام العالم دا يستغني عن النفط ويتوجه للغاز، ليش ما احنا نسوي خطة نغافل بها العالم ونستغني عن الغاز ونجيب محطات كهرباء تشتغل على النفط ما دام راح ينام على قلبنا؟ شلون خطة؟ بشرفكم شلون خطة؟ لو شنو نوع المحطات اللي استوردها العراق سابقا للكهرباء؟ ودائما اقول انه هذا الكهرباء اللي جبناه، انا بهذا المكان جبت GE وقعت وياهم على 7000 ميجا واط، وجبت سيمنز 3300 ميجا واط، وذني لوحدهن كافيات على العراق. لو مستمر وياهن دولة الرئيس لوحدهن كان هسه عندنا نصدر كهرباء. لا، تبين اكو خلل، تبين اكو غباء. اللي وافق على هذا النوع من GE، انا اخو مختص كهرباء، تبين هذا النوع يشتغل على الغاز. وين الغاز بالعراق؟ ده يحترق بلاش، يحترق 5 سنوات يا الله راح نقدر نجمع. هسه خلصت 2 بعد 3 سنوات. اليوم وقعنا عقد ويا ايران ب3 مليارات ونص او راح نوقع. هذا يعطونا غاز جاهز نشغل به، هذا هم يراد له سنه يا الله يشتغل. ابراهيم الصميدي عين اطلع منك، قال له لو يشتغلوها، لو اشتغلت صحيحه كان هسه نصدر غاز. قال له اي اكو غباء. طيب شرف يا بوري والله نوري اتفق وياك. احنا نشوف هناك غباء لما الحكومه انت رئيس وزرائها تستورد محطات كهرباء على الغاز، واحنا الغاز مالتنا نحرقه، فهذا ثول مع احترامي لحضرتك، وبالفصيح غباء مع احترامي لجنابك. 3/4 مشكله الكهرباء بالعراق من وراء الغبي اللي جاب لنا محطات على الغاز، واحنا قاعد نحرق الغاز مالتنا. والعقد وقع عليه نور المالكي نفسه. يا ترى منو الغبي هنا؟ اذا ما تعرف الجواب فهذا غباء. ومن اقعد هنا اقول 3/4 مصايب العراق كهرباء، طائفيه، داعش، خدمات، سيطره الميليشيات على الدوله، من وراء الغبي تقول لي جاي تبالغ. الله. اخويا مصطفى، عرفت هسه من استورد محطات الكهرباء اللي على الغاز وليش؟ جبت لك الجواب، خاف يعني بس تخاف تقول الاسم تؤمر امر. بزمن نوري جبنا محطات على الغاز حتى نبقى محتاجين ايران بالكهرباء. عاشت ايدك نوري، صماخك يشتغل. ومو بس محطات الكهرباء كانت وياك غلط، محطات حياتنا وياك كلها غلط بغلط. حتى ألخص الموضوع الفات، طفي الضوء شوية. العراق جاي يهدر مليارات الدولارات سنويا، وعلى أقل التقديرات 3 مليارات دولار إذا مو 5 و7 مليارات أو أكثر. العراق عنده غاز مصاحب وغاز غير مصاحب يكفي حاجته من الغاز للكهرباء وغير الكهرباء. وبحسب تقارير صادرة من البنك الدولي، فالعراق سنة 2019 حرق حوالي 17 مليار متر مكعب فاصلة 91، يعني باليوم الواحد أكثر من 49 مليون متر مكعب مقمق. واحنا نستورد يوميا 50 مليون متر مكعب اللي هو مقمق، بمعنى احنا نحرق قريب الكمية اللي نستوردها، نحتاج مقمق واحد بس من إيران. ويا كل المحاولات لاستغلال الغاز العراقي والاستغناء عن الاستيراد، فالعراق مدى يقدر يمشي بهاي الخطوة بشكل حقيقي بسبب الضغوطات السياسية، وحتى نبقى نمرر عملة صعبة لإيران، لأن مثل ما تعرفون إيران صاحبة فضل على العراق، ويعني احنا لازم نظل طول حياتنا لأنه إيران انطتنا مدري شنو. طيب، وعليه أنا عندي خطة اقتصادية للاستفادة من فكرة ستيفاني. شغل الضوء هاي الخطة.
احنا عيني نمد شبكة انابيب بالبيوت العراقية، بواري بها فتحات مطاطية بكل غرفة، حتى نجمع غازات الشعب العراقي ونستثمرها اقتصاديا. ونسمي الشبكة المشروع نسميها مشروع الخط الوطني الناقل، وهذا الشيء راح يوفر على العزابية فلوس مقابل البطالة اللي عايشيها، وكذلك يوفر على المتزوجين المأزق الوجودي اللي يصيرون به من يحصلون اطلاق ريح بغرفة النوم وروح للبوري وارجع. يمك منفذ حدودي لشبكة الخط الوطني الناقل تطلق بها الريح، هم تاخذ فلوس وهم ما تطيح باحراج قدام زوجتك. وكل سنة نسوي مسابقة الضغط الأكبر بعنوان ذا تويز، وننطي جائزة لضغط العراق العراق الأكبر تثمينا لمساهماته الغازية في خدمة الوطن. فعزيزي المواطن، مو كان ما تشوف لك حب الضغط بي نسوي لك الخط الوطني الناقل وضغط بي للصبح. خليكم ويانا. اهلا بكم في فقره الفهقان. الفهقه مالتنا اليوم بالشركه العامه للسيارات. Please thank you الينا. يعني بالعاده احنا ناس can you put it here because I have this it's very hard thank you. هم واحد يصير واحد ياخذ من ايد هاي لو حرام. بالعاده احنا ناس دائما نحب نهتم بالصناعه الوطنيه وبالشركات الصناعيه الوطنيه، كنا نتمنى الشركات الحكوميه تستثمر الغاز مالتنا بس ما حصلنا. فمكيفين بالشركات الباقيه، بس خو ما الشركات الحكوميه الباقيه تخلينا مكيفين، ايش ناقصه حتى تخلينا مكيفين؟ قابل مقصرين وياها وتعوفنا مكيفين؟ وفي بابل أدى الفساد وسوء الإهمال والصفقات المريبة إلى خسائر تقدر ب 63 مليار دينار في الشركات العامة لصناعة السيارات في الإسكندرية شمال بابل، تورط فيها مسؤولون ومتنفذون في الشركة. فيما مضى كانت الشركة العامة لصناعة السيارات في بابل من أهم الشركات الصناعية، إلا أن اليوم الفساد الذي نخر مفاصلها تسبب بضياع أكثر من 63 مليار دينار، فضلا عن وجود الكثير من العقود الوهمية والغير رصينة التي تورطت بها الإدارات السابقة. فساد بالشركة العامة للسيارات بحسبة هذا التقرير تقدر ب 63 مليار دينار عراقي. وانت هناك مواطن صالح محروق قلبه على حرق الغاز من صفحه وضايج لانه ما يقدر يبيع غازاته من صفحه ثانيه، من تشوف 63 مليار راح تسالني على شنو هاي؟ وين راحت؟ شلون صار الفساد بيها؟ هاي ال 63 مليار على شنو؟ بدها تلع كلش. تريد انت توريني ام اوريكا؟ ها؟ اوريكا. اكو يعني اخرين متعاقدين وياهم الشركه العامه وزاره الصناعه والصناعه العامه، الشركه بالتحديد متعاقده وياهم على اساس مقدمين قطعه ارض كضمانات 2000 دونم، مو تمام؟ نعم صحيح. جايبين سندات 200 متر وطلعت 200 متر. كان المفروض المدير العام او المعنيين بالاداره القانونيه يطلعون مع اللجنه اللي تروح واحد من الشركه حتى يشوف بعينه حتى يتاكد. زين. لانه احنا تدري بالعراق هسه شغله التزوير وشغله الفساد المالي والاداري موجوده. ايش قد كلفت هاي العقود الدوله او وزاره الصناعه استاذ ناصر؟ 63 مليار دينار. مجمل ال 11 عقد، تمام؟ نعم. زين. العقد هو عقد تجهيز 200 شاحنه نوع فولفو بسعر 63 مليار دينار عراقي، يعني الشاحنه الوحده ب 315 مليون دينار. بقد سعر ساعه محمد الباوي. المشكله وين؟ انه العقد اللي صار على هاي الشاحنات اكتشفنا بعدين مقدمين قدام ضمانات سندات مال 2000 دونم. هاي ال 2000 دونم اكتشفنا بعدين انه هي بالحقيقه سندات مال 200 متر فقط. يعني سند مال قطعه 200 متر اللي هي بيت 3 غرف وهول تاخذ به عقد يكلف الدوله 63 مليار دينار. وهنا ما اريد اكتشف اكثر لا تطلع السندات مال تواليت مترين النوم. ما بين دائره التسجيل العقاري والشركه العامه لصناعه السيارات والمعدات تلاعب وسرقه للمال العام كشفت من خلال مراجعة العقود التي أبرمت لشراء 200 شاحنة فيها مخالفات تبلغ قيمتها 63 مليار دينار عراقي. الضمانات التي قدمت هي عبارة عن قطع أراضي لم يكن فيها تزوير واضح. قطع الأراضي قطعة سجلت بمساحة 2000 دونم
والقطعة الأخرى بمساحة 100 دونم، ولكن هي في الحقيقة لم تكن موجودة على أرض الواقع ولم تكن بهذه المساحات. الله، حتى هاي ال 200 متر لم تكن موجودة على أرض الواقع بهاي المساحات فعلا. عقود بها مخالفات على ضمانات وهمية كلفت الدولة العراقية 63 مليار دينار عراقي. بريش. بالنهاية احنا بدنا نحرق مقاميق أضعاف هاي المبالغ تولي ال 63 مليار. جو خليكم ويانا. اهلا بكم مرة اخرى. عندي عتب على السيد على القائب اللي مزفتها. مع الاسف سيد، مو هذا اللي كنا منتظرين منك، مو هاي المرجية منك، ما حبينا نشوفك بهذا المنظر ابد. ليش لابس ساعة عادية سيد؟ ليش؟ هاي على مود الزهد لو ما تعرف بالساعات حتى نعرف. ليش تلبس ساعة عادية سيد؟ قابل محمد الباوي يلبس ساعات ب4 مليون دولار احسن منك؟ محمد الباوي اللي انت نفسك كنت ترزل بيه ساعات احسن من ساعاتك. اي ما غلطان اني سيد. السيد كان يرزل محمد الباوي سابقا، ومحمد الباوي كان يتبشبش يم السيد. طلعوا لهم الفيديو خلي يتاكدون. شنو هي ثوابتكم؟ طاعة السلطان هذا مو خلصين. طاعة هاي اوامركم مو ثوابتكم. وكل اللي يصير لابد ان يعاقب، انتو او غيركم. واللي يطلع بريء انا اكتب له براءة، بس اللي يطلع مو بريء عاقبه. مو تقولوا خدامين سيد، اصبروا لا تحكوا زايد. الله، شوف السيد شلون مقعدهم قاعده مال محبس. بعد شويه يقولهم هلا اضمن بهلا اضمن محمد الباوي طولك. الله، محمد الباوي من كان بالسرايا، وضياء الحلفي، سيد ليث، احمد الشمري، كلهم كان يرزل بيهم السيد. وليش يرزل بيهم والله ما ندري جنابك، بس بحسب العنوان المكتوب على الفيديو سيد مقتدى يحاسب حرامية قطع الأراضي في الزعفرانية. صدق دنيا دوارة. يعني واحد يم السيد مرزل ومهان، دا احكي على محمد الباوي والحلبوسي، مرزل ومهان، فجأة يروح ويا شبل ويصيرون مجاهدين ويجاهدون بسوريا والعراق، يرجع لك 9 تاهوات ساعات من اي بي بلغاري وشجر دادي المقاومة، ومسؤول تنظيم شؤون الملاعب مش الملاعب هاي اللي يلعبون بها طوبة. محمد الباوي رجال عنده مساهمات بمراكز التجميل اللي تجمل سمعة المقاومة أكيد. والرزق على الله يجيك من حيث لا تدري. ستيفاني الضغط تجيب 100,000 دولار. ليش نستغرب إذا محمد الباوي صار ويا شبل؟ ورا هاي العتبة على السيد عندي مباركة للبوي على اجتماع تحالف العزم وضربة بوري طنان بعزله من رئاسة تحالف العزم وانتخاب مثنى الساموراي بمكانه. تحالف العزم سووا الخميس تحالف العزل، بعدين رجع نزلوا صور ما ادري علقت. المهم يعني احنا نصور ليله الاربعاء، فبهاي الليله صارت هوايه طلايب، بس المهم خميس ما ادري ايش صار بيه. والله خطيه هالرجال هذا خميس بشرفي. بدا مشواره السياسي ويا علاوي، خربت شغلته. رجع ذبها ويا هادي النوب، هادي خربت شغلته وطلع ب16 مقعد. اخير شيء ضاج صار رئيس تحالف وحده، اجى التحالف مالته خرب شغلته. النوب حتى ما شارك بالانتخابات حتى يطلع بمقعد على الاقل، كل شيء ماكو. المزفتها خالي، ترى انتم تجمعاتكم واحد غار من الاخ. اهجس راح تصير بيك نفس الدقه. جماعتك يعني كرشهم كبير يكثرون شرب. ايضا احب البارك لاحد مدراء مكاتب رئيس الوزراء لا على التعيين، ما ندري وين بيها دوله وما نعرف بيها مكان، ما اعرف، على اعطاء موافقه استيراد واستثناء من الضوابط لاستيراد 3 ملايين كرتونه بيض خارج الضوابط. كل كرتونه بيها 12 دولار ربح. فاحنا راح نشبع اطلاق ريح، اطمئنوا. مع العلم بهذه الدوله اللي احكي عليه ممنوع بها استيراد بيض ودجاج.
بس هذا الكتاب اجى يعني سبحان الله بيه عهد وبيه ولاء مهم. اما اخر مباركه عندي فهي لجمعه عناد، صفقه جمعه عناد، صفقه جمعه عناد، ترقيتين ما تضر هيبه الدوله. جمعه عناد اللي بالمناسبه قبل ما نبلش بجمعه عناد، زيد الطلقاني، سعد كمبش، والله العظيم ما يصير لي مجال، بس اصبروا لي يا امي، اصبروا لي، لا عبالكم خلاص، مو هذا الاسبوع، ان شاء الله الاسبوع الجاي نلحق عليكم، بس مواضيع عندنا هواي. فمباركتي جمعه عناد هي على خبر ترقيه عبد الكريم خلف من رتبه لواء ركن الى رتبه فريق ركن. نتمنى من السيد عبد الكريم خلف ما ينفي هذا الخبر، ولا هو مو خبر قتل المتظاهرين ابرياء، فما اعتقد راح يكون متحمس حتى ينفيه. وهاي المباركات كلها وهاي الاخبار الحلوه كلها تلقوها على كوميونتي جديد راح نسويه على فايبر، لانه الفايبر بجروبات وبكوميونتي. الكوميونتي الجديد اللي راح نسويه هو راح يكون به اخبار واخبار فقط، ما له علاقه بهذا الجروب مالتنا مال بشير شو، هذا واحد. هذا الكوميونتي راح يكون به اخبار ومباركات كثيره وجميله ان شاء الله يعجبكم. خليكم يعني. لا يابا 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 يا ولي يما إلا رحنا البيت جدي وما لقينا كباب، رحنا البيت جدي وما لقينا كباب، لقيناهم ذابحين طلع العزيمة يما يا ولي. ليش ما عزمتني وانا كنت جوعان يا يما، لين قالوا لي انت مسوي داج وما ادري. الله يا حبيبي، شنو رايك بالموهبة؟ فظيعة. اول شيء رحب بعلي جاسم، صفقة علي جاسم. شرفتنا علاوي، اهلا بك باللقاء اليوم بالجزء الثالث. اهلا بكم مشاهدينا بالجزء الثالث من حلقة اليوم. عندنا مثل ما تشوفون ويانا الرائع والصديق والمؤدب والخلوق وكل الشغلات الزينه، الله يشهد مو قدامه يعني. علي جاسم، هلا بك علاوي. انا اللي اريده من عندك كملحن موهوب مبدع تلحن لي هاي التغريده. يعني ترهم بس يعني بدي اشوف شلون تقدر تلحن تغريده مباشر. يعني بعد 100 عام من المنعطفات التاريخية بنجاحاتها وإخفاقاتها المرة من الانقلابات والحروب والقمع. كملها ما يصير يعني لازم كاملة. ايه كاملة. يقف العراق، هاي لازم فوق. يقف العراق أمام تحديات جسام في انتهاك الدولة وسيادتها وهيبتها، لا يمكن القبول به العراق. في نهاية هذا اللقاء الجميل احنا انا احب اعزمك على طلعة ونروح سفاري انا وياك الولد والشباب ونطلع نغير جو ونشوي. بس احمد بس لا تغني. ونغني. هاي المسألة. راح نغني انتظرونا. يابا اسمع يا دمار قلبي نار، دخت الناس بحبي انا غار، دمي حار حبك السوى بقلبي. ادخل قلبي وشوف وش بيه، بس حبك انت المالي يا اول عمر وتاليه ويا اول يا اول. انت الساكن هين وهين حدر يا مزيون العين، القى مثلك انا منين والقى مثلك القى مثلك
اشوفك في الماي بنشرب واحبك وانا كل قوتي. لعيب ما العاب عليك انا اخرب، الوحك بالماي بنشرب واحبك انا كل قوتي. ادخل قلبي وشوف وش بيه، بس حبك انت المالي، يا اول عمر وتالي هو يا اول اطب القلب وسد الباب، قبلك اي واحد ما طاب، قبلك ما سهران وحاب، وقبلك ما نايم والروح تلوح، غير ربوعك مال ربوع، حال الدمر يا مصقوع وحال الدمار، اي حال الدمار. عشيق دلالي، مديت بالغالي، في دوار للقمر مالي، احبك حيل كل قوتي. عشيق دلالي، مديت بالغالي، في دوال القمر مالي، احبك انا كل قوتي. ادخل قلب وشوف وش بيه، بس حبك انت المالي، يا اول عمر وتالي هو يا اول قبل لا انهي الحلقه عندي رساله للي صار بموضوع جبله. دائما بهذا البرنامج نقول للقوات الامنيه شغلها حمايه الناس، انت كضابط او منتسب قررت تدخل بهذا المجال وتاخذ عليه راتب عالي بالنسبه للوظائف الاخرى بالعراق، لانه انت مسؤوليتك حمايه الناس. ماكو واحد بكل العالم ينطو راتب او فلوس بدون مقابل، بمعنى اللي جاي تاخذه يحتم عليك ان تستوعب المكان اللي انت بيه والمسؤوليه اللي على عاتقك والواجب اللي لازم تسويه، وهذا الشيء لازم دائما وزاره الداخليه والدفاع تعلمك عليه وتذكرك به باستمرار، ولازم انت نفسك تطور نفسك به. ومن نوصل للمرحله اللي امن الناس ما جاي تتحمل مسؤوليته وزاره الداخليه والدفاع، سقوط محافظات باكملها ما يتحملون مسؤوليتها القاده الكبار اللي بالداخليه والدفاع والقياده العامه للقوات المسلحه، فهنا بصراحه ما يبقى داعي لوجودك بهاي المؤسسه. شوف لك عصابه او ميليشيا ومبروك عليك، او روح اقعد بالبيت او شوف لك غير شغله، لان وجودك هنا تحمي الناس. هاي المؤسسات موجوده حتى تحمي الناس، وبغير دول قادة هاي المؤسسات يقدمون استقالاتهم من اكو 13 طفل ونساء يتم قتلهم على يد قوات امنيه بسبب مخبر سري وبلاغ تافه من شخص عنده عداوه شخصيه. باي دوله محترمه واي قاده يحترمون انفسهم ورتبهم ومناصبهم راح يقدمون استقالاتهم ويخضعون للمحاكمه والتحقيق، اولا للمتسببين بهذه الجريمه، وثانيا لرؤوس الهرم اللي جوا ايدهم قاده ومنتسبين ما مرضبطين ولا يعرفون شنو مسؤوليتهم. يا اخي مو دول ولا مؤسسات امنيه، اي موظف باي شركه من يقصر بعمله ويتسبب بكارثه راح يقدم استقالته اذا عنده اقل درجه من الشعور بالمسؤوليه. انا اعرف واقدر جدا اكثر الضباط والمنتسبين يدافعون عن العراق وعن الناس ويتحملون المسؤوليه ويقدمون ارواحهم وكل ما يملكوه بتحمل هاي المسؤوليه، وما عيرونا ولا طالبوا بمناصب ولا مقاعد في البرلمان، لان يباوعون للموضوع كمسؤوليه وطنيه واخلاقيه. ولكن للاسف وجود هذه الخروقات الامنيه بين قوسين الارهابيه بين صفوف القوات الامنيه راح تخلي المواطن العراقي بدل ان يلجأ لكم من يحس بخطر امني راح يحس بالخطر الامني من يشوفكم. كضباط ومنتسبين يعرفون مسؤوليتهم، احنا نعرف هواي قدمتوا تضحيات، ولكن تكرار هذه الخروقات والجرائم للاسف راح يجر الجريمه الى كامل المنظومه الامنيه ويضيع بها حتى الزين وحتى المدافع الحقيقي عن الوطن. حادثه مثل حادثه جبله ما لازم تمر مرور الكرام.
الحادثة سيئة، وتصريحات المتحدثين الأمنيين بخصوص هذه الحادثة هم سيئة. هاي الحادثة لازم توقف الدولة العراقية كلها على حيلها حتى تخلي حد إلها ولأمثالها، وإلا ما راح يبقى للناس قيمة وطنية حقيقية يؤمنون بها. ما راح يبقى للناس شعور بالأمان من يشوفون عنصر أمني، مع العلم هو اسمه عنصر أمني، لأنه دي يشوفون قواتهم الوطنية جاي تقتلهم وتمارس تجاههم عمليات إرهابية. هشام الهاشمي قتل عنصر بالداخلية، إيهاب الوزني قتل منتسب بالداخلية، جريمة جبلة الإرهابية سببها عناصر بالداخلية وهواية أشياء متهمين بها عناصر بالداخلية. وزارة الداخلية راد لها نفضة وتنظيف حقيقي من فوق لجوا. هاي الحوادث واللي مثلها تقوي داعش، واللي يسوي هيك حوادث احتمال يكون متعاون ويا داعش. كنت أريد أقول بنهاية هذا الحديث الرحمة والخلود لأرواح الضحايا والصبر لأهاليهم، بس المشكلة الضحايا وأهلهم كلهم انقتلوا بجريمة جبيلة الإرهابية. 13 طفل وياهم طفل عمره أقل من شهر. مع السلامة.